السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. غادي نكملوا على الدرس ديال اللوجيك كومبيناتوار. دخلنا دابا ان شاء الله باذن الله لي كونفيرسيون اونتر لي سيستيم اللي شفنا. دونك قبل ما نبداو ما تنساوش تشتركوا في القناه باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات على بركه الله. دونك عندنا لا كونفيرسيون من ديسيمال فير البينير او بيان البينير فير ديسيمال. غادي نشوفوا كونفيرسيون دان نومبر ديسيمال اون بينير. دونك عندنا بليزيور ميثود، غادي نشوفوا لي ميثود اللي ساهلين واللي عجباتكم نخدموا بهم. Donc la première méthode, il s'agit d'une répétition de division par 2 jusqu'à ce que le quotient soit 0. Donc les restes des différentes divisions correspondant aux bits à déterminer, on écrit le premier reste à la position à droite et le dernier reste à la position à gauche. Donc غادي نشوفوا المثال هو اللي غادي يوضح لنا هذه الفكره هذه. كنبقاو مثلا عندنا واحد لو نومبر بالديسيمال بغينا نحولوه للبينير، كنبقاو نديفيزيو على لاباز اللي عندنا نحولوا ليها هي 2. دونك غادي نشوفوا 230 غادي نحولوها ا باز دو 2. دونك غنبقاو نشدوها 230 غنبقاو نديفيزيوها سير 2 سير 2 سير 2 حتى ما كيبقاش فيها، حتى كيبقى لينا 1 في التالي. ودونك وديما لو ريست هو اللي كنديكاليوه ا غوش حيت من بعد غادي نحتاجوه. نشوفوا ليكزامبل نتاعنا. دونك عندنا 230 ديفيزي سير 2 غتعطينا 115 فوا 2 هي 230. دونك غادي ندير لا سوستراكسيون شحال يبقى ليا 0. تري بيان. دونك عاوتاني عندي 115 ديفيزي سير 2 فاش نقسمها على جوج دونك فيها غير 57 في جوج هي 114. دونك 115 موان 114 غادي تعطيني لو ريست 1. عاوتاني نشدو 57 ديفيزيوها سير 2 فيها 28 فوا 2 غتعطيني 56. فاش نحيدها من 57 هاد لو ريست غيبقى ليا 1. 28 ديفيزي سير 2 14 لو ريست 0. 14 سير 2 تعطيني 7 لو ريست 0. 7 ديفيزي سير 2 هي 3 لو ريست 1. 3 ديفيزي سير 2 فيها 1 لو ريست فيها غيبقى ليا 1. 1 ديفيزي سير 2 دونك 0. وصلنا للتالي كاع حيت بقات ليا 1. فاش يبقى ليا 1 غادي نردوه هو التالي. دونك بحال تقول هذا هو الباقي غادي نردوه هو التالي. دونك وغادي نشوف لو سونس دو ليكسير غادي يعطيني من لو با فير لو هو. لو سونس دو ليكسير من لو با فير لو هو. مزيان. دونك فاش كنجي كنحط لو شيفر نتاعي باش كنكتبو من الشمال لليمين. دونك كنبقى نكتب من الشمال لليمين ها هو الشمال. دونك 1 1 1. دونك عندي 3 ديال الوحدات، جوج زيرويات، جوج دو زيرو 1 1 وعاد 0 في التالي كاع. دونك لا سونس ديكسير كنبدا من التحت للفوق وكنكتب الكتابه عاديه ديال لي نومبر نتاعي كنبدا ديما من الشمال لليمين. دونك دوزيام ميثود اللي غادي نشوفو هي cette méthode consiste à écrire le nombre décimal comme une somme de puissance entière de 2. Donc cette méthode c'est la connaissance des différentes puissances. خصني نكون عارف les puissances de 2. مثلا 2 على puissance 4 هي 16، 2 puissance 3 هي 8، ولكن فاش كيكبروا ما كنبقاش عارفهم. المهم هذه ديفيسيل شويه على اللي شفنا في الاول. دونك غادي نشوف واحد ليكزامبل فاش 36 كومبوزي دو 32 بلس 4. دونك 32 هي 2 على puissance 5 و 4 هي 2 puissance 2. ولكن قبل ما نوصلوا ل 5 راه عندي مثلا 2 puissance 0 2 puissance 1 2 puissance 2 هي كاينه. دونك عندي 3 و 4 هادوك غادي يضربوا فاش في الزيرو. دونك هذاك الشيء علاش جينا حنا في التالي كاع شنو درنا هاد الزيرو غادي يضرب لها 2 puissance 0 2 puissance 1. دونك ال1 هو اللي عندي هنا 2 puissance 2 و 5 عندي 2 puissance 5 ولو ريست ديما كنبلاسيوهم باش بالزيرو. دونك هذه خصني نكون حافظ لي بويسونس اونتيير ديال جوج. ندوزو لو تروازيام ميثود واللي كتبان ليا بلي فاسيل عليهم ولكن كنخدمو في لي نومبر صغارين. تري بيان. اول حاجه غادي نشوفو كيفاش نحطو هاد الطابلو نتاعنا. الطابلو كنبداوه 2 على بويسونس 0 شحال هي 1. دونك كنكتبو 1. 2 على بويسونس 1 هي 2. 2 على بويسونس 2 4. 2 بويسونس 3 8. le 4 16. 2 puissance 5 32. 2 à puissance 6 50 64 et 128 هي 2 à la puissance 7. وممكن نزيدو على حساب لو نومبر اللي عندنا. دابا عطينا 34
34 دونك 34 غنحاول نجمعها من هاد لي شيفر هادو. دونك كنمشي ديما اللي كبر منها ما كنهضروش معاهم، كنحاول نكتب فيهم زيرو. دونك كنحاول نكتب فيهم زيرو، هادو كبر من لو شيفر نتاعنا ما كنهضروش معاهم. دونك 34 فيها 32 كنكتب فيها واحد، ولكن خصني ندير 34 ناقص 32 شحال كتبقى ليا جوج. ديريكتومون كنمشي في الجوج وكنكتب واحد، والاخرين لو ريست زيرو. دونك بحال اللي كنجمع لا سوم ديال هاد لو شيفر هذا اللي بغيت انا نحولو. دونك 34 فيها 32 و جوج، دونك 32 بلس 2 دونك 1 1. باغ اكزومبل غادي نعطيو مثلا 81 دونك عندنا فيه 128 بلي كرون عليها، غادي ندير فيها الزيرو. عندي 64 دونك ابارتيان دو 81 دونك ال 81 فيه 64 دونك غنكتب فيها 1، ولكن خصني نحيد 64 منها. فاش نحيد 64 غادي تخرج ليا عندي 17، غادي تبقى ليا 17 فيها هي 16 والواحد والاخرين زيرو. دونك بحال اللي ديما كنجمع كنحاول نجمع العدد نتاعي غير من هاد لو شيفر هادو الفاقه. نديرو شي اكزومبل واحد اخر مثلا 23. دونك 23 عندي هادو كاملين فيهم 0 0 0 حتى نوصل ل 16 دونك هذا فيها واحد. 23 موان 16 غتبقى ليا 7 هي 4 2 1 دونك هما هادو فيها 4 فيها 2 وفيها الواحد دونك هذا 0. دونك لو شيفر 23 فيها 16 فيها 4 هي 20 22 et 23. Par exemple غادي نشوفو 39 شحال فيها؟ دونك هادو ما فيهمش، عندي 32 دونك ابارتيان 39 دونك 39 موان 32 شحال تبقى ليا 7 دونك غادي ندير واحد في 32 وعندي 7 دونك هي ال4 و2 وال1 والاخرين زيرو. دونك هذه هي لا ميثود كنحاول هاد لو شيفر هذا نجمعو من هاد لو نومبر اللي عندي في الطابلو. غومارك بالنسبه لي نومبر فراكسيوني دونك الفاصله. Pour convertir un nombre fractionné de la base de 10 vers une autre base, il faut procéder en deux étapes. La partie entière du nombre est convertie comme indiqué précédemment. Donc ديما la partie entière العدد الصحيح كنحولوه عادي كما شفنا في الاول. Mais la partie fractionnée du nombre est convertie par multiplication. كنا كنديرو la division دابا في الفراكسيوني ولا مور الفاصله كنديرو له la multiplication de 2 de la partie fractionnée par la base de cible. La base de cible هي عندنا هي 2. دونك عندنا واحد ليكزامبل 0.125 à base de 10 بغينا نحولوه à base de 2. قلنا ديما لو شيفر العدد الصحيح عندنا فيها 0 وكان عندنا شي عدد واحد اخر غادي نحولوه عادي كما شفنا في الاول. مي الفراكسيوني واللي مور الفاصله غادي نديرو لا ملتيبليكاسيون. دونك 125 fois 2 est égal 0.25. 0.25 كنحتفظوا بالزيرو ها هو فين كولور روج. عاوتاني كناخذوا هذا لو نومبر هذا كنضربوه فوا 2 دونك 0.25 فوا 2 est égal 0.5 est égal 0.5 دونك مازال ما وصلت ل 1 كنزيد نعاود نضربو هاد 0.5 فوا 2 دونك 0.5 فوا 2 est égal à 1 est égal à 1. فاش كنوصل لواحد est égal 0.00 كنحبس دونك وكنقرا ديما لو سونس دو ليكتير كنبدا قبل كنا كنقراو من لو با فير لو هو دابا من لو هو فير لو با كنقراو 0.01 دونك 0.125 à base de 10 est égal 0.001 دونك هذه هي لا ميثود نتاعنا. في حاله الا كان عندنا واحد العدد كبير كناخذوا دو نومبر ابري لا فيرغول ولا 3 نومبر سا ديبون. وفي حاله الا كان كيتعاود لينا الاعداد كيتعاود لي مثلا 0.250 تعاودت ليا وانا غادي كنضرب حتى ولات تعاودت ليا كنحبس كنعرف بان هذاك ما عندوش النهايه. مثلا فاش كنقسم 10 على 3 كتجيني 3.33333 يعني ما عندوش النهايه
كناخذ دو شيفر ابري لا فيرغول. دابا غادي ندوزو للدوزيام بارتي اللي فيها لا كونفيرسيون دان نومبر بينير اون ديسيمال. دابا غادي نشوفو العكس. غادي نشوفو واحد ليكزامبل. عندنا 1 0 1 1 0 لا باز دو 2 بغينا نكونفيرتيوها لا باز دو 10. غادي نشوفو لا ميثود بلي فاسيل. اول حاجه غادي نكتبو واحد الارقام فوق هاد الزيرو، غادي نديرو له 0، هذا 1، هادو لي بويسونس اللي غادي نحتاجو. دونك هادي 2 بالترتيب، هادي 3 وهادي 4. مزيان. دونك عندي هنا الزيرو في 2 على بويسونس 0، 0 2 بويسونس 2، 0 في شي حاجه راها 0. 1 في 2 على بويسونس 1، 1 في 2 على بويسونس 1 est égal 2. 1 fois 2 على بويسونس 2 2 هي 4. 0 في 2 على بويسونس 3 دونك 0 في شي حاجه هي 0. وال 1 fois 2 على بويسونس 4 هي 16. وغادي نجيو 2 بلس 4 بلس 16 est égal 22. دونك لا ميثود بلي فاسيل بور كونفيرتي واحد لو نومبر اللي هو في البينير ديريكتومون للديسيمال. دونك غادي نتبعوا هاد الطريقه هادي. كنكتبوا لي بويسونس فوق كل عدد نتاعو، كنبداو ديما من اليمين للشمال. 0 1 2 3 3 4، وكنبقاو 0 في 2 على بويسونس اللي فوق من هذاك الزيرو، الان في 2 على بويسونس اللي فوق من هذاك الان، وحنا غاديين حتى كنحولو. ومن بعد كتحول لدي نومبر 16 4 2، وكنديرو لا سوم ديالهم كيعطيني 22. بالنسبه لي نومبر فراكسيوني فاش يكون عندنا من البينير فير ديسيمال كما شفنا قبيلات كنخدموا هذا عادي، بان هو مثلا عندي 1 1 1 عطاني 15 و 0.01 كندير له لا ملتيبليكاسيون. ولكن ملتيبليكاسيون قبيلات كنا كنديرو 0 1 2 3، دابا العكس ما نبقاوش نديرو 0 1 2 3، غادي نديرو موان 1 موان 2 موان 3 حنا غاديين. دونك كما كنشوفوا قبيلات كنا كنبداو 0 1 2 3 حنا غاديين كما هذا، ولكن دابا العكس غادي نبداو نديرو مور فاصله ناقص 1 والعدد اللي موراها ناقص 2، وحنا غاديين شحال ما كانوا عندنا ديال الاعداد. فاش غادي تجينا غادي نشوفوا لا ميثود كيفاش دايره. دونك ابخي الفيرغول كناخذوا هذا الزيرو فوا 2 على بويسونس موان 1، عاوتاني 1 فوا 2 على بويسونس موان 2. دونك 0 في شي حاجه عطاتني 0، 1 فوا 2 موان 2 هي 1 كار، 1 كار est égal 0.25. دونك 0.25 بلس 0 هي 0.25. دونك شحال ما كان العدد نتاعنا في قبيلات كنا كنديرو لي بويسونس 0 1 2 3 فاش يكون عندنا واحد لو نومبر اونتيير، فاش يكون عندنا فراكسيوني كنديرو موان 1 موان 2 حنا غاديين ابري لا فيرغول. دونك هذا هو لا كونفيرسيون ما بين ديسيمال فير البينير او بيان البينير فير ديسيمال. كنتمنى نكون توفقت في الشرح ديال هذا الكونفيرسيون، ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.